على لحظة فكرت اني اروح اسوي عملية حتى تتقبلني الناس، لان دتسيء علي بسبب جسمي، بسبب وزني. خلينا نقول الفستان كان ما مناسب، الاختيار للفستان وللبسه كان ما مناسب، بس انا ما استاهل يعني واحد يغلط علي ويفشر علي ويسبني ويشتمني ويأذيني ابدا. انا مو فاشينيستا، انا مو blogger، اني مو صانعة محتوى عن الازياء وعن الملابس، ولا اني عارضة ازياء ابدا. اني بنية جاية داخلة لهذا المجال، دا اقدم شيء حلو. على كيفكم شوية وياي، انتظروا الاشياء الحلوة، راح تشوفوها وشفتوها انتم. انا ما رديت على اي احد ابدا. ما راح اقول انه اني احترمت وجهات، هاي مو وجهة نظر، هاي اساءة، هاي مو وجهة نظر، وجهة النظر مختلفة. اني انتو اذيتوني، انتو دمرتوني، انتو جرحتوني، انتو نيمتوني على المخدة اني ابكي يوميا، انتو خليتوني افكر انه اني اروح اسوي عملية حتى اكون بنفس الشيء اللي انتو رايدينه، حتى اشبه هواية ناس انتو تريدوهم. على لحظة فكرت اني اروح اسوي عملية حتى تتقبلني الناس، لان دتسيء علي بسبب جسمي، بسبب وزني. اني ما اؤمن بتوبيخ الناس بسبب اجسادهم. اني ممثلة دا اقدم فن انتو تحبوه. اني احترمكم كلش. 10% من الجمهور الحقيقي اني احترمته، اللي وقف وياي وما رديت الإساءة بالإساءة أبدا، التزمت الصمت.